بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل النهاردة مع بعض كده حاجة لعشاق النسكافيه. هنعمل مع بعض الكوفي ميكس او النسكافيه 3 في 1، يعني زي ما بتحبوا سموه. المهم ان احنا هنعمل المشروب اللي احنا ناس كتير بتحبه، بس هو دلوقتي بقى غالي جدا، فاحنا هنعمله في البيت بطريقة موفرة وسهلة وبسيطة، وهنقدر كلنا نعمله. وهقولك تجيب الحاجات المكونات بتاعته منين بكل بساطة وسهولة ومن غير اي معاناة. هتحبيه هتشربيه في اي وقت براحتك، مش هيبقى عندك اي مشكلة ان سعره غالي ومش عارفة اجيبه او مش عارفة اوفره. اول حاجة معايا المكونات بتاعته سهلة جدا وبسيطة جدا. اول حاجة دي كانت معايا الكوباية الاولانية، دي كوباية من الكريم شانتيه. الكريم شانتيه انتي لو يعني انا لما الكريم اللي انا جايباه ده كان محلى، يعني كان عليه نسبة سكر. لان انا وانا بجيب ما لقيتش خام، ما لقيتش اللي هو من غير سكر. تمام. انا لما بشتري الكريم شانتيه في العادي بجيبه خام من غير سكر، انما وانا بجيب المره دي ما لقيتش، فقلت خلاص ده هيقضي الغرض مش مشكله. طيب ما هو الكريم شانتيه غالي، انا مش بقولك هاتي غالي. هتجيبي من عند اي عطار او اي سوبر ماركت، هتجيبيه بالوزن. يعني ممكن تجيبي منه تقولي له عايزه ب10 جنيه او ب20 جنيه او ب30 جنيه، براحتك. مش يعني مش هضغط عليكي واقولك جيبي بكميه كبيره وبفلوس كتير. تاني حاجة معايا كوباية من اللبن البودرة. برضو هتجيبيها بالوزن من عند اي عطار او اي سوبر ماركت بيبيع الحاجات بالوزن بالكيلو يعني. والحاجات دي خفيفة جدا، يعني بتوزن معاكي. ممكن تجيبي ب10 جنيه هتلاقيها كمية حلوة، يعني ممكن تبقى الكوباية اللي قدامك دي وزيادة عليها شوية كمان ب10 او ب15 جنيه، يعني على حسب النوع اللي انت هتجيبيه. في سواء اللبن النيوزيلندي او الكريم شانتيه من اجود الانواع على فكرة. عايزه اقول لك كمان هو اللي بيبقى الخام، يعني الكريم شانتيه الخام بيبقى اغلى طبعا من اللي عليه سكر. والمكون الثالث اللي معانا اللي هو النسكافيه. انت بتجيبي نسكافيه بلاك من غير اي حاجه، اللي هو ساده خالص من غير اي اضافات. وبتجي او جولد، يعني نسكافيه بلاك او نسكافيه جولد، ده او ده يمشي. طيب انا ما عنديش النسكافيه اللي هي القهوه سريعه الذوبان، ممكن اجيب بن عادي بس يكون فاتح ويكون ساده. يعني ممكن تستبدلي النسكافيه البلاك او الجولد بقهوه عاديه من اللي احنا بنعملها عادي، بس تكون فاتحه وتكون ساده. لان انا مش عايزه النكهه المنكهات بتاعه التحويجه بتاعه البن اللي احنا فاهمينها، الحبهان والحاجات دي تكون طالعه في النسكافيه، فانت هتحسي ان انا لا مش بشرب نسكافيه زي اللي انا بجيبه من بره، فطعمه مش كويس، مش مستساغ بالنسبه لي، مش هتحبيه. يبقى انت لما تجيبي بن جيبيه ساده. لو مش متوفر النسكافيه القهوه سريعه الذوبان، يبقى كريم شانتيه ولبن بودرة والقهوة سريعة الذوبان. هما دول الثلاث مكونات اللي عندنا. عايزة بقى اي اضافات انت تحطيها اللي هي المنكهات بتاعتك، يعني مثلا بتحبيه بطعم الفانيليا، انا حطيت قدامك ظرف من الفانيليا. في العادي انا مش بحب احط اي منكهات ليه، بحب اشرب، يعني بحب استمتع بس بطعم وريحة النسكافيه والحاجات اللي انا الاضافات اللي انا حطاها عليها. بس المرة دي معايا محمد ابني هيشرب منه، فهو بيحب ان هو يكون ليه، يعني ليه نفس في يشرب النسكافيه، يكون ليه طعم يعني او يكون ليه ريحة. فانا حطيت ظرف واحد بس من الفانيليا، انت ممكن تزودي ظرفين او 3. طيب ممكن كمان تحطي لو انت بتحبي مثلا بطعم البندق، يبقى ممكن تجيبي باكو نسكافيه واحد بطعم البندق وتحطيه على الخليط ده، هيديكي طعم وريحة النسكافيه اللي انت بتجيبيه البندق. لو بتحبيه مثلا موكا، لو بتحبيه اي نوع بقى من انواع الكابتشينو او نسكافيه الميكسات 3 في 1 او 2 في 1 او الكوفي ميكس، اي حاجة انت بتحبيها ممكن تضيفيها. تمام. طيب الكريم شانتيه لو انا جايباه خام، يعني جايباه من غير سكر، يبقى هنزود على المكونات اللي معانا دي كوباية من السكر البودرة.
يعني لو احنا السكر اللي معايا ده كان معلهوش سكر، انا كنت هطحن كوباية سكر بودرة واحطها معاه. لكن انا بما انه هو عليه السكر، السكر البودرة بتاعه او هو محلى، خلاص انا استكفيت بالسكر اللي في الكريم شانتيه. مش عارفة تجيبي الكريم شانتيه الخام بالوزن، خلاص ممكن تجيبي باكو كريم شانتيه اللي هو بيتباع في كل المحلات، سواء دريم او اي نوع تاني انت بتحبيه، هتلاقيه موجود ومتوفر جدا. يعني ما توقفيش نفسك مثلا ان انت المكان اللي موجوده فيه ما فيهوش مثلا نسكافيه بالوزن اعرف اجيبه، خلاص يبقى هاتي باكو كريم شانتيه اللي احنا بنعمل بيه التورت والجاتوهات ده، هتجيبيه من اي سوبر ماركت او اي محل بقاله. هو انا سأل عليه كان في محلات بتبيعه ب 18 جنيه وفي محلات بتبيعه ب 20 جنيه. الكميه بتاعته حلوه جدا وهتعمل معاكي كميه وافره جدا. بصي بشويه مكونات بسيطه عملنا برطمان كبير. ده برطمان شوكولاته كان عندي طبعا غسلاه كويس ونضيف وناشف، حطيت فيه المكونات بتاعتي. تقدري بقى ان انت تعملي منه كوبايه نسكافيه. انا عملت الكوبايه بتاعتي دي التحليه براحتك زي ما انت عايزه، حطي كميه السكر اللي تناسبك اللي انت تحبيها. وحطيت معلقه ونص او ربع معلقه كمان من النسكافيه اللي احنا عملناه مع بعض، وحطيت عليه. ممكن تحطي ميه بس عادي مفيش مشكله لان احنا حاطين لبن بودره، وممكن تحطي لبن بس حليب يعني، وممكن تحطي خليط لبن على حليب زي ما انت عايزه. انت بترفعي القيمه الغذائيه للحاجه اللي انت بتشربيها بس، انما السائل اللي انت هتحطيه ايا كان لبن او حليب او ميه على حليب مفيش مشكله. ده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، ودي كوباية النسكافيه اللي احنا عملناها مع بعض. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.